السلام عليكم الحبايب. اليوم فيها مطلوع بدون دلك. البنات حبيتي طيبيه في الكوشة، في الطاجين، في المقله، وين بغيتي ديريه. هيا نجوزو مع بعض نشوفوا الوصفة كيفاه نديرو. كيما راكم تشوفوا البنات، هذه كيله تاع السميد رطب، كل نوعية شابه. كي تجي تخيري السميد ديما شوفي لونه يكون صفر شباب. وكيله مغرف سكر، مغرف خميره. شوفوا كيله تاع سميد نديروا لها نفسها كيله تاع الماء يكون دافي البنات، ونخلط، ما نكثرولهاش الماء البنات، ونخلطوها بالفوي بالمغرف بيدك. نخلط بيدي. اذا حبيتي خلطي. كيما هكا البنات، وتخليها يعني غير ما تخافيش، هذا بلاد ليك عليك، هذا المطلوع بلاد ليك عليك، غير كيما هكا ونخلطوه. الماء يكون دافي البنات. طيبيه في الكوشة، طيبيه في المقله، طيبيه في الطاجين، وين حبيتي طيبيه البنات. ديروا غير كيما هكا، ها خلوهش نكلبس، نحك نضربو مليح السميد تاعنا ونخلوهش يتكلبس غير هكايا. هذا تعب ماهوش تعب، ها كيما هك حبيباتي. ديما يدك ما تخافي ما والو، ديما اغسليها. ورجعي العجين تاعك هذا راح نخلوه يريح البنات 10 دقائق. هنا راح نخليه يريح 10 دقائق ونرجع ليه. نلموه غير بالفارينه ونخدم الخبز تاعي كيما هكا البنات. هاني غطيته كاع ديك بابي فيه، نخليه البنات 10 دقائق ونرجع ليه. خليها في حالها ونرجعوا ليها. لهنا البنات نحلو العجينة تاعنا باش نلقاوه خمر ريح. نجيب هنا البنات انا ندير 2 مغارف زيت، بسم الله، وندير فيه البنات انا مغرف خل. الخل كمحسن والزيت يخليه يبقى معنا طري. هذه الفائدة تاع الخل والزيت. انا الملح ندير بيدي، ما نعرفش ندير نعبر بالمغرف بيدي كيما هكا. هنا البنات نبدا نلم. شوفوا جبت نفس الكيال فارينه هكا كيما درنالوش الماء بزاف. دركاتك هذا المطلوع تاعنا يجينا اكثرية تاعو فيه السميد. نبداو نلمو ونشوفوا البنات هنا. غير نلم برك، نلمو العجينة تاعنا برك. ميشو شبيكي، نلموها هكا البنات برك. ما يعيي ما والو، طيبيه وين حبيتيه. نلموها برك يا البنات غير هكا. نبقى نلم البنات غير كيما هكا. ها شوفوا الكيله تاعنا انا درناها اغلبية يتسمى سميد. ها كيما هاك وخلوه يريح. سلكوا يدينا غير بشوية، ديما ما تهابيش العجين الزضمي، هذا راه بلادك. ما دلكنا ما والو كيما هكايا. ونروح نبدا نقرص وين راح ديريهم يخمروا كيما هكا. حبيتي تزيدي تخليها تخمر البنات، ومن بعد تزيدي تعاودي ترجعي ليها خليها تخمر، ولا حبيتي ديرك تقرصيها وخليها تريح. انا هكايا باش نديها نقرصها ونخليها هنا. حبيباتي هاني جبتكم الطابله لهنايا، نديرو هنا شوية سميد هكايا، كل وحده دوكا هنا كيفاه تقراص تاعها كيفاه دير. هكا البنات، استنى نزيد لنا نسقم شوية هكا. انا هكا نشدو يدينا هكا يا البنات، سلكيها بالماء ولا الا ما قدرتيش غير هكايا في القصعه طلعي هكا على جهة، ها ديري يدك في السميد وبداي طلعيها. ها اللي ما تعرفش كاع تقرص في الحاشية تاع القصعه، على هذه اليوم درت لكم في القصعه باه تعرفي كيفاه ديري. ونجيبها هنا ونبدا ندير هكا. ها ديما ندير السميد باه يعاوننا مليح. ونجيبها نحطها هنا. كي نحطها البنات ماشي ندير نتم نقرصها، لا لا خليها تريح شوية. نزيد معاكم وحده، انا يدي كبيرة راني نحاول ندير فيهم شوية صغار. ها نرفد ونطلق كي شغل، ها نرفد ونطلق، نرفد ونطلق. حسيتي يدك لصقت ديريها في السميد، ها ونرجع نجيبها هكايا باللوحه بالمقلوب وندير هاك هاك هاك. ها ندورها كاع في السميد ونحطها البنات. ان شاء الله تكون وصلت المعلومة البنات. لهنا البنات نبداو نقرصو فيهم، نديرو السميد هكا. هنا حبيتي ديري الحلال ديري الحلال، كيما هكا كي تلصق لك ديري السميد. كيما هاك نحطوها تخمر، ما تخافي منها ما والو. راني مخليت لك direct تشوفي. نقرصوها هكا مليح حبابي ونخلوها تخمر. بالك يكون الفيديو طويل عليك، بصح راني نوري البنات بالتفصيل المفصل ما كاش اللي تقول لك المطلوع صعيب. ها كيما عواجت ليها راني نسقم فيها. ها ونخلوها تخمر، نغطوهم ونخلوهم يخمروا. بنات هنا راني عريت عليها، انا déjà راني بديت نطيب. هنا البنات باه ترفديها، انا جبت مقطع هنا، عندك تاع البيتزا، عندك كرتونة، عندك نديروها هكا حبيبتي، نقلبو كيما هاك وندوها طيب. نحطوها في السنيوه تاعنا في الكوشة اللي رانا دايرينها شاعلين عليها النار تسخن كيما هاكا، ندخلوها في السنيوه اللي راهي في الكوشة سخونة. هاي هنا البنات هاني شعلت عليها السنيوه سخنت، وشعلت عليها من الفوقه الكوشة اللي عندها تشعل الخطرة من الفوق خطره من التحت، ونخلوها تطلع. هاي شوفيها كي تطلع. هاي وكي طيب لك كيما هكا يا حبيبتي اقلبيها. ها وجدت معنا المطلوع تاعنا البنات، ها اللي طيبناه في الطاجين، طيبناه في الطاجين. نشوف كي يجي طري، طيبناه في الطاجين. درت خبزه واحدة في الطاجين البنات، ها هي خبزه واحدة في الطاجين تاع الكوشة وسخونه تاع الكوشة. شوفوا كيفاه يجي. نحبش نقسم الخبز بالموس. شوفوا كيفاه يجي البنات، يجي فارغ كيما هكا البنات. راني وريت لكم يطيب في الطاجين، يطيب في الطاجين، طيبيه في الكوشة، طيبيه في الكوشة. الكوشة كيما قلت لكم سخنوها مليح، هذا ما كان البنات. الخبزة الصغيرة لبنتي déjà خبزه نطبقوها بالزبده، كلاوها سخونة. شوفوا البنات جربوه يجي هايل.